السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول الثانوي. استكمالا المراجعة اللي موجود معانا. طبعا قلنا الكلمات وقلنا عندنا اللي هي ضمائر التوكيد وقلنا صفات الإشارة في الفيديو اللي فات. دلوقتي إن شاء الله بإذن الله هنكمل نحل امتحانين اتنين مع بعض كده، تطبيق على اللي هو الجزء اللي عندنا اللي احنا درسناه. طبعا في نقطة عندنا هنتكلم فيها، إننا طبعا بالنسبة للامتحانات اللي احنا هنحلها دلوقتي كده طبعا هي امتحانات معمولة على آخر حذف كان معمول بالنسبة للامتحانات القرار بتاع الوزير اللي هو لحد 15/3. نبدأ الامتحان الأولاني، وطبعا في امتحان تفاعلي موجود عندكم تتفرجوا عليه برضه عشان هتحلوا زيه بالظبط على التابلت يوم الخميس. لكن ده طبعا اللي أنا هقوله ده امتحان على ورق عادي، وهنقول الحل نقطة بنقطة برضه. Moi c'est Paul, je suis toujours sur le terrain de sport. Je fais beaucoup de sport, au moins 12 heures par jour. Avec les copains, je vais au cinéma le jeudi soir. ده طبعا كان بالنسبة للوثيقة. السؤال الأولاني بول إيه؟ ومديني 3 اختيارات أو 4 اختيارات. نمرو A جورمون، بافار، سبورتيف، تيميد. نيجي نبدأ نشوف الكلام ده. الجملة اللي عندنا طبعا بنقول أول جملة je suis toujours sur le terrain de sport، معناها أنا دايما على أو في الملعب الرياضي، يبقى الكلام ده سبورتيف اللي هي أو سبورتيف اللي موجود عندنا اللي هي رقم سي. الجملة التانية اللي عندنا رقم 2 بول في دو سبور نقط اير بار جور، بيلعب اللي هو رياضة كم ساعة يوميا. في السطر التاني 2 بار جور، يبقى ناخد رقم اللي عندنا. رقم 3 بول فا او سينما، بيروح السينما. هو كاتب طبعا جوفي او سينما لو جودي سوار، لو جودي سوار يبقى كم يوم؟ الخميس مساء، يبقى كم يوم؟ يوم واحد. يبقى بول فا او سينما ان جور بار سومين، يوم واحد اسبوعيا. بول فا او سينما، بول يذهب الى السينما. وطبعا مديني اختيارات في اخر في السطر الثالث اول كلمتين افيك لي كوبان، يبقى افيك سي كوبان. سي كوبان ان فيهم اللي هي رقم سي. طب ما خدناش رقم بي ليه؟ اصل رقم بي دي مؤنث، لكن كوبان اللي عندنا جمع مذكر. الوثيقة الثانية لي سو دوكمون بوي شوازي لو بون جروب. Bonjour, je m'appelle Daniel. Je suis en première année au lycée Charles à Lyon. أنا طبعا في الصف الأول في مدرسة الثانوية، طبعا في مدرسة شارل في ليون. J'adore le CDI. Il y a des magazines, des ordinateurs. Lundi, mardi et jeudi, je mange au self. Il y a des pizzas. Le meilleur moment de la journée, c'est la récré. نبدأ السؤال الأولاني سودوكومو بارلتو، الوثيقة بتتكلم عن، طبعا بتتكلم عن دانيال. دانيال ده بيكون إليف اللي معناها تلميذ اللي هي رقم دي. دانيال ام معناها بيحب، بيحب يعني بيعشق. لو سي دي اي في أول السطر التاني. الجملة التالتة اللي عندنا دانيال أدور، اللي هو معناها بيعشق برضو أو بيحب يعني. نقط اللي هي موجود اختيارات أجمل لحظة في حياته قالها في السطر الأخير. لو ديرنيه طبعا أو لو ميور مومو، أفضل لحظة دي جورني سي لا ريكري، يبقى بيحب لا ريكري اللي هي معنى الفسحة، اللي يخسر كلمة لا ريكرياسيون اللي معنى الفسحة. دانيال نو مانج با او سيلف، ما بياكلش في السيلف. نلاحظ بياكل في السيلف امتى واحنا نعرف. بياكل لوندي ماردي جودي 3 ايام. يبقى طبعا بيقول نو مانج با او سيلف. لوندي ما تنفعش، ماردي ما تنفعش، جودي ما تنفعش. يبقى فونتوردي اللي هي موجودة عندنا اللي هي الجمعة. ده بالنسبة للجزء الأولاني. ندخل على الجزء اللي بعده اللي هو الدوكومون. بعد الدوكومون عندي 2 دوكومون وثيقتين، طبعا كل وثيقة 4 نقط، خلصنا منهم. نبدأ على على المواقف. عندي 7 مواقف. أول موقف تي ديموند à ton ami qu'est-ce qu'il y a dans la classe. il dit، بتسأل صاحبك ماذا يوجد في الفصل. هو يقول في الفصل مش في المدرسة، في الفصل. يبقى بنقول طبعا دي تابل اي دي شيز اللي هي معناها ترابيزات وكراسي. تي اكسبريم تون جو سكولير تي بتعبر عن ميولك الدراسية. انت هتقول ميول دراسية، يبقى انا بحب، انا بفضل.
أنا، يبقى الأولانية جادور لي اس في تي. رقم 3 بقول أنا مي تي ديموند دو ديكرير تون ليسي، صديق بيطلب منك إنك توصف مدرستك. تيجي أنت تقول له طبعا إليا دو تيران دو سبور إي أن سي دي إي، في عندي ملعبين تنس، ملعبين رياضيين، وطبعا سي دي إي اللي هي معناها معمل أوسط أو حجرة وسائط. تي ديموند أن إليف، تسأل تلميذ سو كيليا دون ساتروس، ماذا يوجد في مقلمته. إل دي هو يقول طبعا في المقلمة، يبقى أن ستيلو إي أن فوتر. اللي بعده بنقول عندنا طبعا الجملة رقم 5 تي ديموند أن كاماراد لو نومبر ديليف أون كلاس، تسأل صديق عن عدد التلاميذ في الفصل. طبعا انت هتقول له combien d'élèves il y a dans la classe، اللي هي الأولانية، كم تلميذ يوجد في الفصل. اللي بعده tu décris le professeur de français. tu dis انت بتوصف مدرس الفرنساوي، وانت هتقول طبعا مدرس مذكر اللي عندنا، يبقى il est super اللي هي الأخيرة، il est super. اللي بعده اللي هي رقم دي، يعني رقم 7 un ami parle de son anniversaire، صديق بيتكلم عن عيد ميلاده. طبعا بنقول هنا كده il دي هو يقول طبعا اللي هو je suis né le 5 mars، أنا اتولدت يوم 5 مارس. الجزء اللي بعده اللي هو جرامير، اللي هو الجرامير يعني أو القواعد. كومبيان نقط أمي، كومبيان بيجي بعدها دي أو دي أبوستروف أوتوماتيك، يبقى دي أبوستروف. طب ليه؟ لأن عندي هنا كده موجود كلمة أمي مبدوءة بحرف متحرك، يبقى دي أبوستروف اللي هي التالتة. رقم 2 جوفي نقط سيلف، سيلف ده مفرد مذكر، يبقى أو سيلف اللي هي رقم ب. رقم 3 بنتكلم عن رقم 3، بنقول لو جلوب تيرستر اي سور نقط بيرو. بيرو معناها مكتب، المكتب طبعا الجلوب تيرستر اللي هي معناها المجموعة الشمسية بتكون على سور لو بيرو، لو بيرو على المكتب. الجزء اللي بعده رقم 4 ليه مات الرياضيات. سي دايما سي ابوستروف تاخد او سي تي، مفيش فيها جدال. سي اللي هي او سي تي، سي ان ماتيير سكولير، بتكون ماده دراسيه. نقط ايه تون نوم، كل الاولانيه. ليه؟ لان تون نوم مفرد مذكر، يبقى كل الاولانيه. بوندون لا ريكرياسيون، اثناء الفسحه. اون نقط او سي دي، يبقى اون فا اللي هي رقم سي. ليه؟ اصل الاون تعامل معامله الال في التصريف. رقم 7 مون كاماراد ايه، اللي هو معناها زميلي يكون، وده ولد، يبقى سامباتيك. سامباتيك طبعا ليه سامباتيك؟ لان الوحيده المذكر اللي عندي. طب ايه اللي خلاني عرفت انها مذكر؟ اللي خلاني عرفت انها مذكر مون كاماراد ايه سامباتيك. il n'y a pas ده نفي، يبقى دو من غير ما افكر، الاخير على طول. il n'y a pas دو. salut à quel lycée vas-tu، الى اي مدرسه تذهب. je vais au lycée مثلا الصباحي. qu'est-ce qu'il y a dans ton lycée، او je vais au lycée الشهيد مصطفى عطايا، او je vais au lycée الشهيد محمد كريم، محمد كريم احمد ضيف مثلا، او je vais au lycée الشهيد احمد فؤاد. على حسب المدرسة اللي انت بتروحها بتتكلم. je vais au lycée اللي هي الرسمية للغات اللي موجودة عندنا على حسب المدرسة، يبقى quel lycée tu vas او vas-tu. je vais au lycée واقول اسم المدرسة. qu'est-ce qu'il y a dans ton lycée، ده سؤال أساسي ومشغل معانا على طول. ماذا يوجد في مدرستك؟ dans mon lycée il y a، في مدرستي يوجد. en CDE il y a 40 كلاس، 40 فصل. il y a واقعد أوصف. qu'est-ce qu'il n'y a pas، ماذا لا يوجد. il n'y a pas de self. au revoir au revoir. écrit طبعا دو 15 à 20 mots، من 15 ل 20 كلمة طبعا pour décrire ton lycée أو décrire ta classe، توصف فصلك. نرجع كده نفتكر الكلام ده، والله لسه متكلمين فيه لما زهقنا من الكلام ده. نرجع واحدة كده بسرعة. ادي هنا وصف الفصل. décrire ta classe، بنقول أول حاجة décrire ta classe. dans ma classe il y a، في فصلي il y a un bureau، un tableau، un TNE، un ordinateur، un globe terrestre، un dictionnaire، un squelette، un horloge. مش لازم اكتب الكلام ده كله. une chaise، il y a 30 élèves. طبعا ممكن ابدا في الاول جو في او ليسي، او ليسي
إليا يوجد كذا فصل، ما كلاس إجراند، وبعد كده أبدأ أقول في الفصل بتاعي كذا وكذا وكذا وكذا. ده طبعا بالنسبة للموضوع اللي عندنا. يبقى الموضوع كان اللي هو ديكريتا كلاس الأشياء إليا. بعد كده إليا 40 إليف، في عندي طبعا 40 تلميذ. إليا 10 بروفيسور، يوجد 10 مدرسين. إليا وأقول العدد اللي موجود عندي بقى، إليا أن بيرو أن تي إن إي وهكذا. النيابا دو مثلا دو سكيليت، النيابا دو جلوب تريستر. ده الامتحان الأولاني. الامتحان التاني، لي سو دوكومون بوي شوازي لو بون جروب. اقرأ الوثيقة ثم أجب أو اختار الإجابة الصحيحة. Salut, je m'appelle Ali. Aujourd'hui, c'est le mardi. J'ai un contrôle de maths. النهاردة طبعا بيكون عندي يوم الثلاث، عندي امتحان رياضة. C'est génial، إنه رائع. Dans ma classe, il y a، أدي الموضوع بتاع الكلاس اهوت. Dans ma classe, il y a des tables, des chaises. Il n'y a pas أو دو globe terrestre. موجود عندي كذا ومش موجود كذا. J'aime beaucoup ma classe, mes copains et mes professeurs. Je rentre à la maison، أنا برجع البيت avec mon grand frère Rami. برجع البيت مع أخويا الكبير رامي. Il a 17 ans وعنده 17 سنة. Dans la classe de علي il n'y a pas، في الفصل بتاع علي لا يوجد. نشوف كده عندنا Dans ma classe il n'y a pas de globe terrestre، يبقى ناخد الأخرانية اللي هي رقم دي. علي rentre à la maison avec، علي بيرجع البيت مع son grand frère، اللي هي son frère اللي هي معناها أخوه. اللي بعده علي نقط علي عنده بنقول هنا كده مديني سنين 15 17 18 19. هو قال لي ان علي ده اخوه الكبير اسمه رامي، اللي هو اخوه الكبير رامي. رامي عنده كام سنه؟ 17، يبقى هو اصغر من رامي. يبقى هستنتج بقى ان هو عنده 15 كنزون. علي ديكري دون ليسي، ديكري طبعا علي بيوصف طبعا الوصف اللي هو وصفه سا كلاس اللي هو معناها فصله، موجود في الفصل بتاعي كذا وكذا وكذا. ده بالنسبه للقطعه الاولانيه والوثيقه الاولانيه. القطعه الثانيه اللي عندنا لي سو دوكمون بي شوازي لو بون جروب. اقرا الوثيقه ثم اختار المجموعه الصحيحه. جو مابيل كريم، جي 15 ans، جو سوي ليسيان au lycée الحريه à Tanta. Mon lycée est grand. Dans mon lycée, il y a 30 salles de classe, un terrain de sport, un self et un CDI. Il n'y a pas de gymnase. كريم نقط عنده كذا سنة. بنجيب من الوثيقة كنزة اللي هي رقم ب. Dans le lycée de كريم il n'y a pas، في المدرسة بتاع كريم لا يوجد. هو الراجل قايل Dans mon lycée il y a، ايه اللي موجود عندنا؟ كل الحاجات ديت موجودة، لكن il n'y a pas de gymnase، مفيش عندي صالة ألعاب رياضية اللي هي رقم دي. Pour déjeuner كريم va، عشان يتغدى كريم بيروح فين؟ هو قال في المدرسة في سلف، يبقى سلف. السلف ده يبقى الغدا اللي هي الأولانية رقم رقم 4 دول ليسي الحرية اللي في مدرسة الحرية يوجد نقط سال دو كلاس، في كم فصل عندنا؟ 30 كلاس، 30 اللي هي طبعا رقم سي. السؤال اللي بعده اللي هو المواقف. choisis la bonne réponse. Tu demandes à un ami où il mange au lycée. تسأل صاحبك أين أكل في المدرسة. il dit هو يقول ou self service اللي هي رقم ب. رقم 2 un ami te demande، صديق بيسألك أو بيطلب منك le nombre de professeurs au lycée، عدد المدرسين في المدرسة. tu dis هتقول له، انت اللي هتقول له، يبقى انت هتقول له رد، يبقى 50 بروفيسور اللي هي رقم دي 50 مدرس. tu parles de tes fournitures scolaires، بتتكلم عن اللي هي الادوات المدرسيه. tu dis انت هتقول طبعا dans la trousse j'ai 2 stylos et نجوم. في المدرسه في عندي اقلام جف واستيكه. اللي بعده رقم 4 بنقول أميرة parle du caractère de son ami. il dit أميرة بتتكلم عن الصفات بتاعة صديقتها. هي هتقول elle est souriante اللي هي الأولانية. كاركتير يعني وصف الشخصية، لكن مش وصف الجسم ولا حاجة، يبقى بناخد الأولانية. اللي بعده
بنكمل. tu dis c'est un camarade de classe quand انت بتقول انه صديق في الفصل عندما tu présentes un ami. طبعا بتقدم صديق، اللي هي الاولانية خالص. اللي بعده رقم 6. انا ميتي ديمون صديق بيسألك او بيطلب منك لا دات دو تون انيفرسير، تاريخ ميلادك. هو يقول له طبعا كون tu es né اللي معناها متى ولدت، اللي هي رقم دي. رقم 7. tu dis il y a un TNI quand يوجد TNI صبر ذكية. quand tu parles de ta classe بتتكلم عن فصلك، اللي هي رقم سي. الجرامير دون ما كلاس il n'y a pas ده نفي، يبقى دو تي ان اي الاخرانيه، لان معاه النفي بنحول كل الحاجات اللي دي او دي ابوستروف مع كل الافعال ما عدا فيرب ايمي بريفيري ادوري ديتستي او فيرب اتر. فيرب اتر بنخلي الحاجه زي ما هي، لكن ايمي بريفيري ادوري ديتستي اللي هي افعال الميول ديت بتاخد لولا ليه على طول. سي نقط ستيلو دو اميره، يبقى سي لو ستيلو دو اميره اللي هي رقم ب. ما سور او ايه نقط لو 10 جوان. ما سور ايه اختي بتكون مولودة، اللي هي رقم سي عشان مفرد مؤنث. اللي بعده رقم 4. سي كوا سا. سي كوا سا معناها مين ده، اسف ايه ده. سي كوا سا ما هذا. ماشي، سي كوا سا ما هذا. اللي بعده اللي هي بتساوي كلمة كيسكو سي. اللي بعده كي نقط ابسون aujourd'hui. اول ما الاقي كي وبعد النقط صفة يبقى على طول ناخد او اس تي اللي هي الاولانية، كي est absent aujourd'hui. جو t'attends devant la grille du lycée. لا جريل لان جريل ده مفرد مؤنث، اي كلمة منتهى بحرفين دبل و يبقى مؤنث. لا جريل دو lycée ما عدا كلمة سكيليت طبعا مذكر، سكيليت اللي هي كالعظمي. جو نيم با لسه بنتكلم عليها من شوية. جو نيم با. جو نيم با ده كده فيرب ايمي افعال ميول، يبقى لولا ليه على طول. الكلمه اللي بعد النقط مفرد مؤنث يبقى لا ريكرياسيون. او سي دي اي اون في بوكو دو. بوكو على طول انا قلتها دي او دي ابوستروف، طبعا بناخد دي ابوستروف عشان اكتيفيتي. السؤال اللي بعده كيلي لو نوم دو تو ليسي. مون ليسي صابيل الصباحي، او مون ليسي صابيل الشهيد احمد فؤاد شعبان، او مون ليسي صابيل الشهيد مصطفى عطايا، او مون ليسي صابيل الرسميه للغات، او مون ليسي صابيل الشهيد كريم احمد طيف، على حسب المدرسه اللي انت فيها. كومونيتيل كيف تكون. مون ليسي اي غراند او اي سوبر. Qu'est-ce que tu aimes au lycée? J'aime la récré, j'aime le CDI, j'aime le self. ممكن اقول جيم لو فرنسي، جيم العرب وهكذا. تكري طون ليسي اوصف مدرستك. طبعا بيديني الوصف واجزاء المدرسه والكلام ده. برضو نرجع نشوف الموضوع جاهز اهوت. الموضوع عندنا طبعا اللي هو ديكري طون ليسي موجود اهوت. اول حاجه طبعا دون مون ليسي اليا ان كور، ان تيران دو سبور اليا ان جيمناز، ان سي دي اي، ان سيلف اليا 30 كلاس يوجد 30 فصل مثلا. اليا مثلا 20 بروفيسور في 20 مدرس. اليا ان سيلف سيرفيس النيابادو تيراندو سبور. اي موضوع من دول طبعا ينفع معانا عادي كويس جدا. ده طبعا بالنسبه للموضوعات. طبعا بنفتكر الكلام ده اللي هو لحظه واحده بس، برضو لغه فرنسيه اولى ترم تاني اهو. تعالوا كده نشوف اهو، ادي الوصف المدرسه اهوت. بنقول طبعا ديكريفي فوتر ليسي اهوت موجود عندنا، ادي الليسي وادي الكلاس. ديكريفي فوتر ليسي وصف مدرستك. مون ليسي جراند اي بروبر. اليا ان جيمناز، اليا ان تيران دو سبور، اليا ان جراند سي دي اي اي ان كور، il n'y a pas de self, il y a 40 classes et une bibliothèque. الموضوع الثاني décrivez votre classe en 4 phrases. اوصف فصلك في 4 جمل. ما كلاس grande et propre اللي هو معناها كبير ونظيف. il y a un TNI, il y a un bureau pour les professeurs, il y a des tables et des chaises, il n'y a pas d'ordinateur. لا يوجد كمبيوترات. il y a des tables et des chaises معناها موجود طبعا ترابيزات وكراسي. ده طبعا بالنسبة لي اللي هو الجزء اللي موجود عندنا اللي بنتكلم فيه اللي هو اوصف مدرستك.
بناخد بالنا، او اوصف فصلك. دول طبعا بيتكرروا معايا بصفة اساسية لو ركزنا في الكلام ده. طبعا ده بنتكلم او اتكلمنا دلوقتي في الامتحانين اللي احنا حليناهم، وطبعا كل النقط قلناها نقطة نقطة. ناخد بالنا كويس الله يكرمكم ان طبعا الامتحان ما بيخرجش عن الكلام اللي احنا بنقوله ده، جاي لك منه ان شاء الله باذن الله. فنذاكر الحاجات اللي انا نزلتها النهارده كويس مع الامتحان التفاعلي، والله لا نقفل النهاية، بس نكتب كويس الموضوعات. وطبعا عرفتكم الطريقة في الامتحان التفاعلي ازاي نكتب الموضوعات وازاي نتعامل معاها. اي حد عنده اي سؤال بكرة انا تحت امركم في اي وقت. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.